السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هشام فتاشي. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا على سلسلة كي دي بي. غادي نشوفوا كيفية تصميم ما يزيد ل 100 كتاب في ظرف وجيز جدا، وكيفية تحميل هذه 100 كتاب عن طريق الابليكاسيون ميرش تايتنز. دونك أنا شخصيا استعملت الطريقة ورفعت بها على ما يزيد 10,000 كتاب بطريقة فعالة جدا، وغادي تعاونكم باش ما تضيعوش الوقت تاعكم في رفع وتصميم الكتب. دونك خليكم معايا نشرح لكم ستيب باي ستيب. مرحبا بكم. دونك ندوزو للويب سايت ديال امازون من بعد ما نختاروا لا نيش تاعنا كيف ما تكلمنا في لا فيديو اللي سابقه. دونك غادي نشوفوا مثلا اختاريت اليوم نوت بوك تو ريكورد ميموريز فور نيرسز، لقيت 484 في لي ريزولطا دو ريشيرش. دونك مزيانه. البي اس ار حتى هو مزيان. دونك غادي نحاول نوريكم الطريقه كمثال، وانتم تفنوا في لا ريشيرش تاعكم في لينيش تاعكم كيف ما بغيتوا. المهم هو الطريقه لانها هي فعاله وما تضيعش لكم الوقت تاعكم باش ترفعوا بزاف، لان الكي دي بي ولا الميرش باي امازون خص لا كونتيتي، يعني لا كونتيتي اللي خصها تخدم، ماشي لا كونتيتي اي لا كاليتي، مي بلوس لا كونتيتي افيك لا كاليتي. دونك ما تكونش غير لا كاليتي، يكون تقريبا غير كتاب واحد في النهار ولا تيشيرت واحد في النهار ما غاديش يخدم. دونك تبعوا معايا ان شاء الله، نشرح لكم ايتاب باي ايتاب، وان شاء الله تعاونكم في البروجي ديالكم ديال كي دي بي ولا الميرش باي امازون. دونك غادي نمشيو ديريكتومون. غادي نشوفوا اول حاجه غنشوفوا عنده النوت بوك. دونك غادي نخدموا على الجورنال. غنمشيو البوك بورد عنده دي تمبليت غراتوس. دونك ما تخلصوا والو صافي الا بغيتو ديروا انسكريبسيون معاهم. تاخذوا بلوس دو تمبليت اللي نورمالمون تيتخلصوا، دونك تدخلوا تاخذوهم. عندكم لوتي اوسي دي موكلي باش تعرفوا لي ميور ترندز اللي كاينين في لو مارشي، لي ميور سوجي اللي تتباعوا بزاف. دونك راه خليت لكم تقريبا واحد التخفيض ديال 20% الا كنتو انتريسي باش تدخلوا معاهم. سينون بغيتو تدخلوا راه كاين هاد لي طومبليت غراتوس تاخذوا منهم اللي تنستعملوا بزاف الجورنال. باغ اكزومبل ناخذوا نوبليد، نستعمل 6/9، نديرو 120 صفحه داونلود. دونك هو هذا الجورنال تاعنا سوفغاردي في لي فيشي. ثاني حاجه غادي نمشيو لي كوفرز. امازون تعطي واحد طومبليت اللي فيها لي ديمونسيون ديال شاك كوفرز اللي بغا نخدموا عليه. لا بليبار تنخدموا في لي نوت بوك على 6/9. دونك 6/9 غادي نجيو هنايا لو سيت ديال كي دي بي امازون كوفر تمبليتس. غنجيو هنايا ناخذ 6/9 لي نومبر دو باج 120 وايت دانون كوفر تمبليت. دونك ها هو سوفغارد عندنا. نمشيو نيشان illustrator، غنحلو لي فيشي تاعنا سوفغاردي. هذا هو الكوفر اللي سوفغاردينا. دونك هذا هو الكوفر اللي حلينا 6/9. اول حاجه غادي نتاكدوا بان ضروري جدا ما تكونش 6/9، لان غادي يردوا لك الكتاب. ديما خصك تخليوها انت مارش اللي هي 6.6، لان نورمالمون 6 في جوج هي 12 في لا لارجور، 9 في لا هوتور. دونك 12.52 غنزيدو هذيك 52 انش على 9.25، عقلوا على 12.52 على 9.25. دونك غادي نمشيو بلان دو ترافاي، كونترول الت بي، موديفي بلان دو ترافاي. سمحوا لي نديرو ونحولو لبوس باسكو تيداني بوينت. دونك نمشيو للبوس ديالنا. دونك ديجا كنت انا نغيرو 12 على 52 على 9.25. دونك نحولو البلان ترافاي تاعنا، كونترول الت بي، موديفي لو بلان، نجيبو هذا هنا، نجيبو هذا هنا، هذا هنايا كامل باش يكونوا لي بون ميزور. بون دونك لو بلان ديالنا هو موجود، الكوفر تاعو هذا هو اللي غنخدمو عليه ان شاء الله. دونك من بعد ما صيبنا التومبليت تاعنا الكوفرز،
اول حاجه نقدروا ناخذوا نفكروا في شي ديزاين الا بغينا ديزاين يكون سهل. كاين السيت ويب ديال فيكسلز ولا كرياتيف ماركت، تقدروا تلقاو فيهم دي فيزوال اللي ينفعوكم بالنسبه لا كونسيبسيون. انا جي ديجا تيليشارجي واحد الفيزوال اللي هو هذا، دونك من فيكسلز، دونك غنحاولوا نخدموا عليه مع الكوفرز تاعنا. دونك غادي ناخذوا الفيزوال كامل، نديرو كوبي كولي، دونك نمشيو كالك، غادي نحاولوا نفيرميو هذا باش ميبقاش يبوجي. فوالا، دونك غادي ناخدو هذا غادي نجيبو هنايا، ناخدو هذا هنايا وهذا هنايا. اوكي، دونك نقدرو نجيبو هذا هنايا. دونك غادي نخدم فيزيوال واحد شويه، واحد كيلكو سكوند ونرجع لكم. دونك الدراري غادي نخدم الفيزيوال ديالي. انا حاولت نصايب هاد لو لوغو هذا لي فيزيوال كوم سا. فوالا غادي نرجع. دونك غادي نخدم هاد لو تكست تاعي. غادي مرة تنشوف لي كالك، تنشوف واش داخل عندي لو فيزيوال اي لو تكست في لو كادر ديال الغلاف تاعي. دونك دونك كلشي مزيان هنايا. دونك هنايا غادي ندير واحد شويه. دونك الغلاف تاعي تقريبا موجود، يعني ما نخليه بحال هكذا تري سامبل. دونك غادي نوريكم كيفاش الطريقه باش تلعبوا على كيفاش تطلعوا 100 كتاب من هاد ليكزامبل هذا. دونك اول حاجه غادي نمشيو نكريو واحد طابلو اكسل اللي غنشوفوا فيه باغ اكزومبل كاع الخدامي اللي نقدروا نديرو، يعني نيرس يعني ممرضه، نقدروا نديرو فارماسيان، نقدروا نديرو طبيب، نقدروا نديرو جميع لي جوب اللي كاينين. دونك تقدروا تدخلوا مع مي جوجل وتسولوا لي تيتر ديال العناوين ديال الخدامي. دونك فوالا وتدخلهم في اكسل. هادشي اللي درت. دونك مشيت اكسل، خديت درت دو كولون. لا بروميير كولون اللي هي فاريابل والداتا سيت. دونك غادي نمشيو غناخدو تقريبا، خديت 100 باش نربحو الوقت، خديت 100 تايتل هنايا تاع الخدامي. دونك غنحاول نلعب عليهم باش رومبلاسيهم في هذا الغلاف اول ديال نيرس، باش نطلع منه 100 كتاب. هذا هو الفكره اللي تخدموا بها. دونك دونك غادي نمشيو للفيشي اكسل تاعنا، غناخدو مثلا memory notebook of nurse. دونك هذا هو التايتل تاعنا اللي عندنا هنايا في الغلاف memory notebook of nurse. دونك غادي نلعبوا على الفاريابل اللي هو nurse. دونك غادي نمشيو للاكسل تاعنا وغادي نديرو واحد لا فورمول باش نقدروا نجينيريو هادشي كامل في اوتوماتيكمون. دونك من بعد غادي نجلسو هادي لتحت باش نقلب، باش نمشيو اوتوماتيزيو كاع لي زوطخ. دونك على اي، دونك هذه هي الطريقه الاولى باش نقدروا نطلعوا الفاريابل مع الداتا سيت ديالنا في اكسل. دونك هذا موجود. دونك اون فا سوفغاردي. اول حاجه غادي نحاولوا نديروا
كونترولي مود فاليو باش نحيدو لا فورمول، وغادي نسوفغارديو فيشي. غادي نخدمو واحد لو سكريبت غادي نخليه لكم في صندوق الوصف باش تيليشارجيو، اللي غادي يخولنا باش نديرو هاد العمليه هادي. دونك هاد السكريبت هذا غادي نلوحوه في، غادي نمشيو نحطوه في لي فيشي ديال إليستراتور. دونك ها هو السكريبت، غنديرو سوغاردي. غادي نمشيو للسكريبت ديال إليستراتور اللي هو لو شومان تاعو. انا عندي في l'ordinateur fichier programme Adobe 2020 paramètres prédéfinis fr script. انا déjà عندي في هنايا، donc remplacer. Bon, donc il est là. من بعد نمشيو Illustrator تاعنا. دونك ملي وصلنا Illustrator غادي نحاولوا نخدموا على لي فاريابل. دونك اول حاجه ناخذوا nurse، غنمشيو نكتبوا لها variable. اوكي، دونك من بعد ما درنا variable غادي نمشيو فيشي، غنديرو سكريبت، غنلقاو لي سكريبت اللي زدنا هما تزادوا هنايا. دونك اول حاجه غنديرو غادي نسيليكسيوني nurse، غادي نمشيو نديرو سكريبت، نديرو لو سكريبت اللي زدنا variable importer، نمشيو ناخدو الفيشي لو سكريبت اللي زدنا CSV. من بعد ما حملنا الفيشي تاعنا، دونك درنا choose data file، هذاك الفيشي اكسل او sauvegarde هنايا. غادي نمشيو option، نديرو dataset nothing data name، هاي الداتا نيم ديالنا نزلت هنايا. اوكي، نديرو اوكي. شوفوا هنايا شنو غيطرا الدراري مزيان. دونك import variable. بون الكتاب ديالنا وجد على الفاريابل 1. دونك شوفوا كيفاش نحملوا هاد 100 كتاب بطريقه اوتوماتيكيه. تبعوا معي. غنمشيو للسكريبت، فenêtre script d'action، نديرو un nouveau script ici، نسميو par exemple KDP PDF. وغادي نديرو ليه. دونك اي حاجه درناها هنا تيسجلها لو سكريبت باش نقدروا نعاودو نديرو لا ميم شوز. دونك غادي نمشي نديرو اكسبورتي فيشي، اكسبورتي pour tous les écrans. المهم تكون PDF. desktop، donc on va laisser le desktop exporter. دونك تسجلات عندنا لو سكريبت هو اكسبورتي سو. دونك غادي نحاولو نديرو اريتي لو سكريبت. ابخي غنمشيو نديرو هاد لي 3 بوين ايسي، traitement par loup. من بعد نديرو سيليكسيوني فين حطنا لي فيشي تاعنا، غادي نديرو اوكي. فوالا. دونك فوالا، دونك هما الكتوبات يتزادو اوتوماتيكمون. دونك نقدرو نمشيو نديرو اي حاجه على بلاص.
دونك غادي نمشيو نشوفو واش صوفغارداو. دونك درتهم في الدوسي PDF. دونك المهم صوفغاردا. دونك l'application, mais avant même PBO, il faut préparer donc le fichier Excel باش sauvegarder le نشوفوا les informations ديال détail description title وداكشي كامل. دونك غادي نمشيو déjà j'ai préparé le document باش ما نضيعوش الوقت. دونك هو هذا سان فيشي اكسل. دونك غادي تلقاو في l'application ديال merge titans راه تعطيو gratuitement باش تخدموا عليه. دونك هذا لو فيشي ديالنا كما قلت لكم راه تيكون في l'application. غادي نوريكم l'application tout de suite. merge titans. دونك غادي نكليكيو عليها KDP automation. بعد غادي نوريكم ايطاب باي ايطاب كيفاش تدخلوا لي زانفورماسيون ديال لي كيوردز ديسكريبسيون تايتل وداكشي كامل. دونك ندخلوا لي زانفورماسيون ديال لابونمون تاعنا. تلقاو الديسكريبسيون ديال KDP اوتوميشن في صندوق الوصف الا بغيتو تخدموا بهاد لابليكاسيون. راه فريمون الى جينيال باش تسوفغارديو بزاف تاع لي دوكيمون وفي وقت لي وجيز جدا. دونك كما قلت لكم دونك هاو اكسبورت لايوت. دونك هذا الفيشي اكسل هو اللي غنخدم عليه دابا. دونك تي بو سوفغارديه باش تخدم عليه نتايا ici. دونك غادي نمشيو لو فيشي اكسل تاعنا. دونك انا ديجا بديت اون لين باش ما نعطلوش لا فيديو باش ما تكونش طويله. دونك اول حاجه غادي نشوفوا التايتل. دونك تايتل تنديرو لا ميم شوز اللي كتبنا في الكوفر. يعني ما خصناش نزيدو ولا نقصو في التايتل. يعني ميموري نوت بوك اوف فارماسيوتيكال غنديروها في التايتل هنايا. السبتايتل تنقدروا ندخلو دي كيورد ولا باش نتبازاو على باش نشرحوا en fait باش نشرحوا سكوا لو نوت بوك تاعنا اشنو اللي فيه وهذا. دونك نقدروا نلعبوا على دي نوت على كلكو كيوردز ندخلوهم في السبتايتل. بعد first name نديرو art last name ديكو. تقدروا ديروا البراندين تاعكم كيف ما بغيتو. دونك سميتكم ولا شي حاجه. ديسكريبسيون دونك تنشوفوا ملي تنديروا لاناليز تاع نيش ولا راه تنشوفوا لي ديسكريبسيون يوتيليزي وتنحاولوا نقارنوا ونكومباريو ونزيدوا هذيك اللمسه الفنيه ديالنا حنايا باش نديروا اون ديسكريبسيون اوريجينال ما تكونش كوبي كولي. دونك ديجا انا خدمت على هذه. دونك باش ما نعطلوش الوقت هي هذه. نحاول نبين بان راه 6 على 9 بان 120 باج. وتندخل لي موكلي اللي دخلتهم في السبتايتل هنايا باش نحاول نعاون لو ريفيرونسمون اورغانيك في لا ريشيرش. دونك سي اون ديسكريبسيون ما خصهاش تكون طويله ما تكونش قصيره. دونك موين. بالنسبه لي كيورد تنديرو دونك تنحاولوا نشوفوا لي كيورد لي بلوز يوتيليزي في لا ريشيرش تاعنا. مثلا اناليزيو هي لوتي تاع برودكت فور ميرج باع امازون تعطيك لي كيورد وكلشي. دونك تقدروا تعاونوا به حتى هو باش تعرفوا لي كيورد اللي يوتيليزي. تعطيك ميم لي كيورد ديال لي زوطخ بيرسون اشنو استعملوا. دونك جيسبر يتيليشارجا دغيا باش نوريكم. سينو غادي نمشيو ديريكتومون نوريكم لي زوطخ سور اون اتوندون. دونك انا استعملت باسيون ميموري جورنال جيفت المهم شي حاجه كوم سا. لو بري 6.99 تقدر دير 7.99 دير 10.99 اللي بغيتي. دونك سي سور كو امازون غادي يكونسييك فاصون الا درتي ان بري اللي نازل غادي يرفضوا ليك. غادي يقول لك لا بان لو مارشي راه تيتراوح بين 5.99 حتى ل 15.99. دونك كون ريزونابل. دونك تو في لا موين باش الكتاب تاعك تباع. وانا تنصحك باش ما تطلعش الثمن بزاف في الاول. حاول ديما دير 95 96 باش تفيزي
l'effet viral ديال الكتاب تاعك. دونك من بعد لي كاتيجوري، دونك ديجا شرحتهم في الفيديو الاول. دونك تمشي دير عن تدير تقريبا واحد بحال تبغي تطلع كتاب واحد وتدخل لي كاتيجوري، تشوف لي كاتيجوري اللي بغيتي ديرهم، اللي اون فيت يطلع عليهم الكتاب تاعك وتزيدهم هنايا. دونك هذا مكان. دونك هادشي مثلا عمروش، شي الاخر مثلا عمروش. دونك اللي ردوا لي البال بلوس هما لي كاتيجوري يكونوا في لا ميم شوز او ميم طون في الميم دومين. هاد 6,93 ما تنديروش الفيرغول، تنديرو لو بوين. il faut faire très attention، c'est le point pas la virgule، باسكو ما يتاكسبتش كتاب وتبقى تخدم في الاخر تضيع الوقت تاعك في لي ريفيزيون هذا. دونك 6.99. دونك وملي تنحاولوا نديرو لا سويت تاعها، تنحاولوا نديرو غير كوبي سيلول، ما تنديروش كوبي نيميريك باش ما يمشيش ليا يبقى يعطيني في لي فالور اجوتي. بعد دونك دوكيمون اكسل تاعنا بريسك موجود. دونك il reste une partie اللي هو لي شومان فين كاين دوكيمون بي دي اف تاعنا تاع الانتيريور، اي لو كوفر تاعنا فين يكون. دونك بالنسبه للتايتل راه دونك مشيت جبت هادو كاع لي تايتل اللي استعملت هما هادو. نحاول نبدل واحد maintenant les chemins vers les PDF. Donc أول واحد هو l'intérieur. donc نديرو shift clic droit donc بلا souris غادي نشوفو le chemin vers le PDF. donc غادي نرجعو l'excel تاعنا غادي نديرو coller نحيدو les apostrophes. donc ها هو الشمال الاول غادي نجليسيو حتى لتحت. دونك عندنا 100. من بعد غادي نديرو لي كوفرز تاعنا. لي كوفرز هما كاينين هنايا، لي كوفرز بي دي اف. دونك عندنا من 2 حتى ل 101 اللي هما 100. دونك غادي نديرو كوبي لو شومان، غادي نمشيو للاكسل تاعنا، غادي نديرو كونترول بي. هنايا نقدروا نخدموا بواحد الطريقه سريعه باش ما نتعطلوش. دونك غادي نمشيو نديرو مثلا 2 3 jusqu'à 101 باش ما نديروش واحد بواحد. دونك غادي نديرو اوتوماتيك. نرجعو 101. بون دونك ماتنون غادي نمشيو نشوفو، نديرو لا بتيت فورميل باش نديرو لوتوماتيزاسيون ديال لابا ديال الفيشي. دونك 2 دونك étoile voilà 2 ici entrée. من بعد غادي نجلسيو هادشي حتى لتحت باش نقدروا نمشيو حتى ل 101. فوالا كيما لي كوفرز هنا هما نتاكدوا من 2 حتى ل 101. دونك فوالا دونك هاد لا بارتي تيرميني. دونك غادي نمشيو دابا نجلسيو نديرو لا ميم شوز بور سا. دونك سي دي كوبي كولي. دونك باش ما تعطلوش. دونك حتى ل 101. واحد القضيه اللي خصكم تشوفوها معايا هما لي شيفر. دونك الا بان لكم بان راه فهمتي دونك هادو طلعوا دونك غنحاول ندير لا ميم شوز وغادي ندير كوبي سيلز. دونك باش ما نديروش اثمنه اخرى. دونك نديرو لو ميم لي ميم بري. فوالا دونك الفيشي تاعنا موجود. دونك درنا l'intérieur, درنا لو كوفر، درنا التايتل، درنا سب تايتل، درنا first name last name description
الكيورد والكاتيجوري. هذا مكان. دونك سوغارديو الفيش تاعنا اللي سميتو لايوت 1. دونك ماتنو اوني بخي باش نديرو لونفوا ماسيف. دونك غادي نمشيو لميرج تايتنز. دونك غادي نمشيو ناخدو لو فيش بي دي اف، لو فيشي اكسل اللي خدمناه لايوت 1، نديرو فاست. لا ميم شوز هنايا نديرو 100، نديرو المود باس تاعنا paperback English. دونك تبقى انجليش. هذا black white interior white paper. دونك غنديرو white paper اللي تختار ديما. هنايا غادي نديرو 6 على 9. كنت انا ديجا خدام على 8.5 على 11. نشرح لكم ان شاء الله في فيديو اخر اللي هو الديزاين. هذا درنا نورمالمون اليوم غير النوت بوك اللي خاوي سامبل، مي البروشين ايتاب صافا يدخل لي كولورياج لي ديزاين وداكشي. دونك على اي دونك نو بليد نخليوها نو بليد. مات بالنسبه لا فينيسيون تاع البابي امازون دوت كوم غادي هو البروميي وغادي تبيبلي tout de suite. Donc il n'y a pas de sauvegarde. Là on est prêt. Donc نديرو avec lui. ونقولو بسم الله. صار لا ليسونس تاعي ديال لابونمون نديرو اوكي. ودابا نقدروا نمشيو نعسو، نقدروا نمشيو نخدموا شي حاجه اخرى، نقدروا نمشيو نديروا اي حاجه، نبحثوا على ديزاين اخر، نقدروا نشوفوا نيش اخرى، نقدروا هاد لاباج اللي خدامين فيها ما تسدوهاش، ما ديروش لها غيدوي. دونك خليوها محلوله باش ما يمشيش لكم هادشي. حضي مره كومون سا مارش. هانتوما دابا تشوفوا سور بلاص اشنو كيفاش خدام. دونك واحد ورا واحد ورا واحد. دونك غادي يلونسي 100 واحد وغادي ابلاوديهم. وسير نتايا قضي غرض اخر. سا برون بوكو طون الا درتي هادشي بوحدك. دونك الا قدرتي دير اوتوماتيزي هادشي راه سا سخي سوبر. دونك انا بالنسبه ليا هو باش خدام. راه كاين واحد البروموسيون الا بغيتو راه غادي تحيد لكم واحد 20%. فوالا والله يسهل على الجميع ان شاء الله. دونك شكرا حقاش وصلتوا معايا حتى الاخر ديال لا فيديو. دونك الا خصكم اي معلومه بالنسبه للكي دي بي حاولوا تكونتاكتوني في انستغرام ولا خليو لي سؤال ديالكم في الكومونتير. نتمنى نجاوبكم ان شاء الله في اقرب وقت. من هنا لتما تهلاو في ريوسكم. السلام عليكم.